إذا مرحبا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو افتتاح الحفل. مرحبا بكم عندنا. سعد الدين، السلام عليكم. وعليكم السلام سعد الدين. بنجي، السلام. وعليكم السلام سي بنجي، لاباس؟ كلشي بخير؟ الحمد لله. داير مع شي خدمة؟ السلام عليكم. لا، غتمشي في الطيارة. غتمشي هي ونجوى، حيت لقينا واحد السيد تما هو اللي غادي يفتح ليها تما. هنا طلبوا ليها بزاف غالي، داكشي علاش غتمشي للداخلة اللي حدا العيون. ايوا كنتسناو العصافير يدخلوا، باقي ما دخلوش. كنتسناو العصافير يبانوا، باقي ما بانوش. قناة الحادقات، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. الحادقات، لاباس عليك؟ بقيتي اختي شوية؟ الله يستر، هاد البرد مرضنا كاملين.
أحلى بصلة، شكرا شكرا ليك. فينا أختي. زعما العناوين والله ما عرفت كي كطيحي عليهم. عرفناش اختي كي كطيحي عليهم. حيت انا سمينة كاين شي تصرفيق. اييه اختي صرفقينا حنايا، ورا حتى حنا صاحبتي. مكتاب نحضروا في حفل نعيم اختي، نعوضوا مع اختي بوسر. الحمد لله حنا جمعنا اخوة في الله. شكرا اختي الحادقات. شكرا اختي. ايوا خطرة انا خطرة نعيمة وغادية بحال هكا. الحمد لله. شكرا نوفل. الحمد لله حنا اخوة الحمد لله. الله يدام هاد الاخوة ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا بحال بحال. اييه اختي. بحال بحال. كلنا كلنا كنسعاو في جهة وحدة، كلنا كنسعاو الله. الله يصاوب لينا اختي. ملكة جمال السمينات كتنادي عليك الحادقات. مرحبا. مرحبا خويا بنجي. اهلا لاله بشرى. اهلا ام عماد. احلى بصمه حبيبتي بشرى. الله يوفق ام عماد. شكرا حبيبتي ام عماد. الله يخطيكم علينا اختي. شكرا ربيع. مرحبا بكم عندي. اليوم راه ما كاين عشاء، جينا معطلين ما طيبناش. عشاتكم نعيمة ولا لا؟ شكرا على بصماتكم، شكرا على فرحتكم، شكرا لكم بزاف بزاف. الحادقات نبدل ونفرحكم. اي اختي مرحبا.
اش موجدة لينا اختي بوسرى؟ ناعمة مريضة مسكينة اليوم. الله يشافي الجميع. هذا الريح ما خلى حتى حد والو. انا حبيبتي انا ما درت والو. حتى انا ما شكيت عليك، لا الحلاقة ما مخلينيش. ضرب من البرد عندنا حنا حرارة هابطة بزاف، درجة الحرارة. أسامة، سامي، سلام، أحلى بصلة، شكرا أسامة. عندنا درجة الحرارة هابطة. أنا دابا كنستغرب الشفوات، إلا ما كاينينش الشفوات ما نقدرش نجلس. بعد لاك كي داير اختي؟ لاباس الحمد لله. خويا أسامة كي داير؟ انت لاباس عليك؟ باد لاك السلام عليكم مع البصمة. شكرا باد لاك، شكرا. لهلا خطيك. ما نكرهش تفرح ليا الناس اللي معايا. باد لاك. قهوة بحال مشيت نمشي هكاك مع الجو. الله يشافي الجميع. أم عماد. شكرا اختي أم عماد. لهلا خطيك. فاطمة السلام أحلى بصمة. شكرا، شكرا. فاطمة. عماد فرحتك بادلك. فرحك عماد. شكرا ليك. فرحك أم عماد. شكرا ليك بادلك. شكرا على الحضور ديالكم والتفاعل ديالكم. رحمة مالكي السلام عليكم. شو أهلا رحمة. يا اختي لاباس عليك؟ بادلاك كيقول نوفل فرحتك. شكرا بادلاك. بنجي شكرا. بنجي كيشكر بادلاك. أحلى تبريمة. شكرا رحمة المالكي. بادلاك كيقول لكم شكون اللي باقي يهز يديه. شكون اللي باقي يطلع بالتعليق باش يبان بادلاك. شهيوات نعيمة السلام عليكم. السلام نعومتي كدايرة؟ لاباس؟ باقا ما نعستي؟
بادلاك كيقول نعيمة عصفرتك حلوة تمر. شكرا ليك بادلاك. بصراحة المريض رابعة بالصحة. شكرا أختي نعيمة، الله يخفاك علينا. أهلا هشام الواثقي قالك واش فوق السلام هشام. فاتي أميرة السلام عليكم والبسمة 14. شكرا فاتي أميرة، شكرا أختي، الله يخطيك. شرفتوني في الحفل ديالي. سلام ربيع، لاباس عليك؟ مرحبا بكم. عندي واخا ما دايرة اليوم، شوية مريضة ما درتش العشاء، ونعيمة دارت غير حلوة التمر. اش وجدتي من جديد هاد السيمانة؟ والصراحة هاد السيمانة ما درتش شي حاجة كثيرة. درت غير واحد لا فيديو ديال المورين، وقريبة غادي نحطو ان شاء الله. والشيف بسمة اللي دايرة فيديو ديال الحلوة، الحلوة اللي صايبات في عيد ميلاد خوها. غادي حتى هي غتصايب، باقي غير المونطاج باش تحط. أم عماد وبنجي فرحتكم أم نعيمة عصفور الحلوة تمر. فاتي أميرة تطلب أم عماد وبنجي أنها فرحتكم. كاين شكون؟ هشام راه أصلا عندك بنجي. أم عماد، هشام راه فرحك. بنجي كيشوفوك فاتي. تبارك الله على بسمة حلويات. الله يبارك فيك السي ربيع، شكرا جزيلا على الحضور ديالك، ونتمنى تبقى معنا. غير هو نتمنى تشوف الأخضر. عرفتي شنو هو الأخضر؟ السين الأخضر. راه خليت لك الميساج تما.
العفو، السلام عليكم. شكرا على حضوركم، شكرا على دعمكم، شكرا على بصمتكم. نجمة سوس، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله نجمة سوس. هشام بن حمد، السلام عليكم. وعليكم السلام هشام. تمام. لا بس ما مسافة الحب. شكرا نجمة سوس، شكرا لي تحكي بزاف بزاف. نجمة سوس هي وهشام بن حمد كانوا شكون غادي نصرفو. هاد كاع مشات واقيلا. بنجي فرحك هشام. شكون مازال؟ عماد. عماد فرحة هشام حتى هو. ميرسي للمخصوص. نتمنى تفاعلوا مع بعضياتكم. فريسي إلهام، السلام عليكم. وعليكم السلام أختي فريسي. لاباس عليك ولد جلابة؟ سلام أحلى بسمة. شكرا ولد جلابة. شكرا ليك نجمة سوس على جلالك. وهاد البردنيت هذا أم عماد وبنجي ونعيمة. شكرا ليك أختي. فريسي إلهام، أصلا عندك بنتي. عماد فريسي فرحات.
مع البرد خاص غير شي جبنة كدا ساهلة جدا بالنسبة لا السيراتي ضروري جدا. راضية السلام أحلى بسمة، شكرا لك راضية، شكرا راضية على حضورك. البصرة يلا قلنا فاتحة ويك ويك فاتحة ديالي، كي دايرة لاباس عليك؟ شكرا على الحضور. ويك ويك فاتحة ديالي، عندي لوستي سميتها فاتحة ونهار السبت جات وقلتها لها ملي وريتها الفيديو كليب قلت لها راه تسميتي. نور مصطفى السلام عليكم. وعليكم السلام اختي نور، لاباس عليك؟ أحلى بسمة، شكرا، مرحبا بك الجنة، راك منورة، ربي يخليك كتاتي. عليه خفاك، عليه خفاك علينا. شكون اللي بغا نور تفرحو؟ شكون؟ بنجي نور فرحات. ربيع شفتي الأخضر؟ ربيع شفتي الأخضر؟ فين مشات الكادرات؟ مشات أختي مبقاتش بانت الكادرات، معرفت فين مشات، مبقيناش شفناها. سلام سارة، أهلا سارة، لاباس عليك؟ شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على الحضور. فاتحة راه كتسولي على قناة حدات، قناة حدات واقيلا مشات، هدات واقيلا مشات.
شكرا على حضوركم، شرفتوني ونورتوني في الحفل ديالي. ماشي الشهر كندخل نقول الشتا كاينة الشتا، لا دابا الشتا مكايناش ولكن البرد حنا في الوسط، البرد غير الجو، هاد البرد خطير. أنا كي قلت قبيلة مبغيتش حتى الشوفوات، ضروري بيت ولادي فيه شوفو، بيتي أنا فيه شوفو، البلاصة اللي كندوزو فيها السيجور فيه شوفو ضروري، إلا مكاينش كننزل هكاك ولادي مطبقين. ولادي أنا كيجلسو في الدار كل حاجة، يجلسو بنوضو يجلسو، ولدي الصغيرة ملبسها حاجة فوق حاجة، الكبار شوية راه كيلبسو في وراسهم ضروري. يجيو أسهاديين أش غيدير يدير البانيني. رجلي مبغاوش يسخنوا في الشوفو، فاس بارد. بنجي نتا من فاس، فاس بارد. تقاشر ضروري تقاشر. شوفي إلا كان داك الشوفو ديال الزيت، سمعتي فاتحة، إلا كان هداك الشوفو ديال الزيت، أنا كندخلو اش كندير، كندخلو معايا تحت الماطا شوية، كنقربو جبنة موسية، كندلي عليه الماطا عرفتي كيدخل الريح سخون، وعاد حتى كنحس براسي صافي دفيت وسط الفراش، عاد كنخرجو كنقربو لهذا، كنقربو للناموس ديال بنتي الصغيرة. راه ديك الدنيا كيفاش بلجيك كتكون البرد بزاف، فاس في البرد بارد حيت مدينة داخلية، وفي الصيف كتقلاو مع راسكم. كيفاش ربيع كنديرو بانيني، نديرو فيه كاع داكشي اللي موجود، نديرو فيه لاباس فيمي، نديرو فيه لانشون، نديرو فيه دجاج طريفلاج، نديرو فيه الذرة، نديرو فيه ميبقاش تخلط هادشي كامل، يعني كاينة لاباس فيمي كتحيد لانشون، مكاينش لانشون كنديرو مورتاديلا، الذرة، ثوم، آآ لاصوص صوص أندلس، صافي ديرو في هذا فتا ولا شي حاجة اللي كان على حسب الموجود ديرو في لاباراي ديالو. عندي ديال الزيت ولكن كبير كنشرب الكواج، وياه راه هو اللي نافعني، هذاك ديال الزيت، شوفي فاتحة ديال الزيت كنشرب عليه حوايج ولادي دابا، أنا دابا ما طلعت حتى نشرت عليه شي حويجات، ها هو حدا البارد كيخلينا في راسي. راه هو اللي نافعني، سورتو بنتي الصغيرة اللي كتبدل بزاف، الصغيرة عندها 3 تبديلات في النهار، لي كفالويا في الطرطاقات ديالها، لي بات ديالها، جاكيطاتها باش كتدفى. هو ردي البال كيخلينا في راسي بالك درتي عليهم بزاف، سورتو الحوايج البيضين كيخلي بحال بداو كيتحرقو. هذاك جريه حداك في الناموسية ودخلي لفراشك ودلي عليه المانطا، دلي عليه المانطا حتى كتحسي بالريح سخون كيدخل، غير تسخنيه حيديه، ما تخليهش معاك بزاف، ولا خفتي يحرق لك الماطا ولا شي حاجة نقصيه من التليفون.
صديقة سلام، أحلى بسمة، شكرا لك صديقة. أهلا. أحلى بسمة. راك راك كديري داكشي اللي كندير في الدوش. كنشر الحوايج اللي غادي نلبس، كنشر البينوار، كنلبسهم سخانين. وشوفي دابا ولادي بحال هكا الصباح، ولا دابا حيت كنجبدو الحوايج من المالي وكنجبدوهم كازين. ولدي بدا يبكي يقول لي راه حوايج باردين، اللي كنبغي نبدل ليهم لي سوفيتمون، قلت ليه كيقول لي راه الحوايج باردين. ما كنهضرش معاهم، كنجبد الحوايج وكنحطهم ليهم فوق الشوف، يسخنوا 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 يسخنوا، عاد كنقول لهم زيدو تبدلوا عاد نبدل ليهم. عرفتي كيلبسوهم سخان. وديري هاد القضيه اللي قلت لك ديال المرضى، دخليه وتفكريني الله تيسخنوا، ماشي غير يسخنوا لك رجليك. عرفتي انا واحد الفقره رجليا غادي تقطع بالبرد، والله حتى درتها ومع ملي بديت كنسخن داني النعاس. عرفتي نضت واحد الوقيته نضت الطاجة كنقيس في الحوايج، عا ما كنصايبش بزاف. ايوا ديك الحاجة اللي جات، اللي ما جاتش في وقتها ما تلام. هادي وقيتها. البرد جا فوقيتها ما نلوموش. مازال راجعة راه شوية تعطل البرد. راه العكاز تما، راه البرد تما. البرد هو فاس الفران يهز بصح. آه. آه. بلجي نوفل. البرد هو تما. حيت كيف ما كان الحال هنا كتلقى درجة الحرارة 8 7 إلا طاحت في الليل. سلام أحلى بسمة ولاد القحطان. وعليكم السلام كيفاش لاباس عليك؟ نتوما كتهبطوا تحت الصفر نوفل، كتهبطوا تحت الصفر. كتفونديو شوية تحت الصفر. مع أن هنا فين ساكنة أنا في طابة راه كنوصلوا لواحد. عرفتي شناهي واحد هنايا؟ بالليل يفلش لك اللايف. خليك خليك باش ما يفلتش لك اللايف. درجة الحرارة كتهبط في الليل. كاين هنا شي أوقات اللي كنوصلو حنا لواحد هنايا في الواصل. حيت أنا ساكنة بلاصة غير بحال تقول شبه كروية، مكاينش هنا الممنوع العلو. هنا اللي عنده البروميير، منقدروش نديرو الدوزيام. مع خراب المطار، مع الطيارات ممنوع العلو.
والجبادور، أهلا والجبادور، لاباس عليك؟ وحشناك. شكرا على البصمة، شكرا على الحضور، شرفتينا وأنستينا، شكرا ليك. كما قلت لكم حنا هنا عندنا معندناش يعني مكاين حتى شي حاجة كتهرس البرد، ماشي وسط كازا اللي ديما بداكشي كيهرسو شوية البرد، هنا لا. وسيرتو أنا الدار عندي جات كطل على واحد الحرس، كاين البرد موجود الخير. والحمد لله كما قلنا اللي جات فوق تهنت. هادي وقيتو واقيلا الليالي الكبيرة واقيلا دخلات، ولا ما عرفت واقيلا باقي حتى الجونفي واقيلا حتى لناير، كنقولو لناير. شكون اللي باقي كيحتفل بالناير؟ شكون اللي باقي كيحتفل بالناير؟ باقي حنا كنحتفلو فيه مرة كنديرو فيه. كانت ماما مسكينة قاصحة ديما كدوز كنمسكو العيال. عرفتي زوين داك الاحتفال، كانو كيتجمعو خالاتي وكيديرو فيه 7 أيام، كل نهار كطيب وحدة. حنا كنا ساكنين في إيواز واحد، باقي دابا في إيواز واحد، ولكن أنا اليوم باش نخرج كانت كل وحدة من خالاتي ضروري دير العشاء في النهار، والوالدة ديالي هي اللي كدير الكيسة حيت هي كبيرة فيها، هي اللي كدير الكيسة، وشي لاخر كل نهار اشنو كيدير. والله إلا ماشي بزاف باش الوالدة جمعاتنا احتفلت بيه، دارت الحديث. ربيع دار راسو مع البانين الزيتون مزيان، البانين مزيان، ولكن أنا مكنبغيش الزيتون في البانين. اللي بغاه كيديرو، اللي بغا الزيتون كيديرو، أنا مكنبغيش. هاد الموضوع الصراحة يكون باقي كيحتاج الفاس، هذا يكون كيحتفل بالنير الفيلات، كيبدا نهار 12 العام الفلاحي، نهار 12 جانفي، كل 12 شهر كيتبدل الشهر. النير الفلاحي فبراير كيقولو براير، ومارس فاش كتجي الليالي الصغيرة، الليالي الكبيرة والليالي الصغيرة. الليالي الكبيرة إلا مخفتش بدات واش باقي والله ما عرفت. والليالي الكبيرة 40 يوم، والليالي الصغيرة 7 أيام. واللي عزيز عليه الرفيسة راه كيدير 24 ديسمبر، يعني قربت. قربت أنا كتبقى شادة تا لجونفي 40 يوم، ولكن عرفتي راه كدوز حارة نيت، كدوز حارة بزاف. نتوما كدوز عليكم باردة.
فعلا بزاف. آه. نبدا في الورد الحريرة. قولي واش دينا قبل العشاء ولا والو؟ صافي ما مراتش. شكرا اخويا قلت لي صابر معانا. صابر معانا بلا عشاء بلا والو. ديما مديتين في العشاء. الواد كان جدا طالع. ايام خويا حال صافي. هادي رحمة كاع ملي كنتيفوها الفترة في الغدا ولا نتا كنا نديرها. كنت هاد المرات اياما ما نخلينيش كنتي الناس ولا شي حاجة ولا هادشي اللي كنا كندير. سيرتو الدراري عز عليهم فريت. الفريت يقطع مربعات ونلوح ليهم مع فرماج مع اومليت ونعطيه مخيلة فايتة واللي.
قلنا علينا ما عرفتش فين غدرات. غادي نمشي تصوتاني، غادي شتي كتطالعني اليوم. واش كتصاوبتي طاليني؟ إلا جاك الجوع شتيني باش نغدا نبقى تصوتاني إذا مشى كنت تصوتاني. إلا صافي مزيان الله يعاود الغلطانين. من هاد الشي سالي كنجي طالني ساهلة حيت راه من قبل وكيسولني اش كديري في الطالين هذا كيصافي. درت في الفرماج كاشير وصافي مزيان. هداك 5 لاصوص وكانت طرابي بلا عشا وكيصوفاني. إذا شكرا لكم على التواصل، شكرا لكم على الدعم، شكرا لكم على صافي بزاف بزاف بزاف. نردو عليك في ساعة الخير. شكرا لولاد الشربين والجرادور. ماشي مشكل ولاد الشربين ماشي مشكل، خير صافي. أنا مشيت باقي تليفون تبدا صافي. شكرا أخويا ناصر الله يحفظك أنا قريبة نسالي. غادي نذوقك غير يوتيوبي يوتيوبي. شكرا أخويا ناصر الله يحفظك. إذا شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا على المشاركة. تصبحوا بألف ألف ألف خير. ذوقك في روتيني يسعد. صافي سير عليا ذوقني عافاك. احنا عارفين علاش. ملبوط. سلام ملبوط أحلى بصلة. شكرا.
إذا شكرا لكم، شكرا للوجود، شكرا لعيلة، شكرا نوفل، نخليكم هاد الساعة، شكرا على حضوركم وعلى دعمكم.